السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمود من قناة كمبيوتر هيلب. النهاردة ان شاء الله معانا برنامج الفوتوشوب. طبعا قبل ما ابدأ الشرح احب اقول لكم ان انا بقالي تقريبا 4 اسابيع منزلتش فيديوهات، كل ده بسبب الامتحانات اللي كانت عندي. ان شاء الله في الاجازة دي هستمر ان شاء الله كل يوم فيديو. نرجع لموضوعنا. عشان تحمل البرنامج هتروح على الرابط اللي هتلاقيه تحت الفيديو، في المدونة دي في طبعا صور الفوتوشوب. هتروح رابط تحميل الفوتوشوب، من هنا هتتك على كلمة من هنا هيدخلك هنا، تك هنا داونلود او تحميل. بعدين هتتك ستار داونلود. انا محمله قبل كده فمش محتاج احمله تاني. طبعا النسخة دي طبعا محمولة وكمان مفعلة، يعني مش هتحتاج ان انت طبعا تفعلها. تمام. نيجي بقى نثبته، نضغط عليه تكتين ورا بعض. استنى شوية لغاية ما يفتح. بعدين تتك على كلمة يس. تستنى شوية. معلش انا الكمبيوتر بتاعي شكله كده بطيء، اعذروني على كده ان البرنامج بيتأخر شوية عشان يفتح. اهو فتح. تختار طبعا اللغة اللي انت عايزها، انا هختار طبعا انجليزية. نيكست. هنا طبعا المكان اللي هو هيثبت فيه، لو انت معندكش مساحة بتختار طبعا من هنا، تختار شوف انت عايز تثبته فين. انا هثبته زي ما كان، مش هلعب في حاجة. نيكست انستول، يسيبه يتثبت مع نفسه. استنى لغاية ما يخلص. عشان ما اطولش عليكم هوقف الفيديو وارجع لكم تاني. رجعنا لكم تاني. طبعا التثبيت قرب يخلص. اهو زي ما انتوا شايفين الايقونة بتاعت البرنامج. دلوقتي اوعك تتكة كنسل، استنى شوية. منصحكش طبعا انك تتكة طبعا كنسل، تستنى شوية زي ما انا قلتلك. اهو
finished. هنيجي بقى نفتح البرنامج. دلوقتي هنا فتح طبعا صفحة هنقفلها. هنيجي نفتح الفوتوشوب وهنتك على يس. استنى شوية لغاية ما البرنامج يفتح. زي ما انتوا شايفين طبعا نستنى شوية لغاية ما يفتح. هوقف الفيديو وارجع لكم. رجعنا لكم تاني. هنيجي دلوقتي نجرب نكتب اي حاجة. مثلا محمود. لو قابلتك المشكلة دي هتحلها ازاي؟ لما تيجي تكتب مثلا اي كلمة بالعربي بيبقى الحروف متشقلبة، هتعمل ايه؟ هتيجي هنا بعد كده هنا بعد كده هنا بعد كده هتخليها هنا، بعدين ايه تتك اوكي، بعد كده تقفل البرنامج وتشغله تاني. المشكلة ان شاء الله هتتحل. تعالوا نجربه. نكتب طبعا نغير هنا الالوان. اختار اي لون احمر مثلا. زي ما انتوا شايفين المشكلة اتحلت. البرنامج شغال من غير اي مشكلة. ده كان شرح النهاردة. يا ريت لو عجبك الفيديو تعمل لايك واشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، واعمل شير للفيديو عشان الكل يستفاد. وكان عندك اي سؤال روح على صفحتنا على الفيسبوك تك رسالة وبعدين بتكتب ايه اللي انت عايزه، اي مثلا سؤال. ماشي.